عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم الحصاد القرآنية، وهذه الحلقة رقم 600، ويعني نستكمل بها المئة السادسة من برنامجكم الحصاد القرآنية. ونقدم الشكر للأستاذ المخرج محمد أحمد صبحي منصور، محمد علي إبراهيم حجازي المخرج لهذه الحلقات، ونقدم الشكر الجزيل للأستاذ أحمد فتحي الذي يترجم هذه الحلقات. هذه حلقة عن الخوارج، وهنتعرض لهم دلوقتي سريعا في حلقتين، لأن هم الخوارج يعني اشتهروا بالتطرف في شيئين: التطرف في الصلاة وفي العبادة، والتطرف في سفك الدماء، دماء الأبرياء. يعني عندهم الصلاة يصلوا قوي إلى درجة يعني أن وجوههم يبدو عليها بقى سيماء السجود، وكانوا بيسمونا القراء عشان طول الليل قاعدين يقروا القرآن. وبعدين في الحروب كانوا شجاع جدا في الحروب. وبعدين يكفرون غيرهم، كل الناس، حتى الأطفال والنساء وحتى بقر بطون الحوامل، ويقول لك هو ده الإسلام بتاعهم. يعني تطرف في العبادة وتطرف في القتل والوحشية. عايزين بقى نحلل بسرعة كده هذه النفسية المريضة. الشيء الغريب بقى ان الخوارج دول كانوا قبل كده ايه؟ يعني كانوا دول من الاعراب الذين يعني يهاجم بعضهم بعضا بقى، اللي هي الغارات اليومية التي تقع في سبيل السلب والنهب يعني الكلأ المراعي إلى آخره. ده يسلب من ده كم إبل، وده يعني يسترق أو يسبي من ده مراته، وده شغل بقى عنترة بن أبي شداد والحاجات دي كلها يعني، والقعقاع بن عمر أو ابن عمرو والحاجات دي يعني. ده كان بعد كده دخلوا في الإسلام السلوكي. ومن بعد كده لما مات النبي جاء أبو بكر قال لهم ادفعوا الصدقة، فقالوا لا، فارتدوا، فكانت حرب الرد. فإذا يعني كانوا كفرة، بعد كده دخلوا في الإسلام السلوكي. بعد كده في عهد أبو بكر أصبحوا مرتدين، بعد لما هزموا أبو بكر اتفق معهم أن هم يروحوا يحاربوا معاه البلاد اللي هي فتحت فيما بعد، فأصبحوا محاربين مجاهدين في نظرهم. بعد كده لقوا ان قريش ضحكت عليهم وخدت منهم كل حاجة، فثاروا على الأستاذ عثمان بن عفان، فتحولوا من مجاهدين إلى ثوار. وبعدين انضموا وعينوا علي بن أبي طالب خليفة وأصبحوا أتباعه، فتحولوا من ثوار إلى شيعة لعلي، وتميزوا بقى بالمقدرة الشديدة في القتال ولقب القراء. وبعدين زعلوا مع علي عند التحكيم فقتلوه وأصبحوا خوارج. في كل التقلبات دي كلهم بيجمعهم شيء واحد، اللي هو كراهية قريش. يعني قريش قبل كده بتضحك عليهم بقى في حكاية رحلات الشتاء والصيف، وتقول لهم هاتوا الأصنام بتاعتكم حوالين الكعبة في مقابل إن أنتم لا تعتدوا على القافلة بتاعتنا. فربنا سبحانه وتعالى ألم نكن لهم حرما آمنا وجبالية ثمرات كل شيء. يعني كان قريش عايشة بقى في يعني في نعمة، وغيرهم بقى يعني يعيشون في عدم أمن وفي قتال وفي جوع. فكانوا بيضحكوا على العرب بهذا النظام. بعد كده تمتعوا بالعدل والكذا في عهد النبي محمد لما دخلوا في الإسلام السلوكي، وربنا قال للنبي ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. النبي محمد عليه الصلاة والسلام لم يكن يعلموا الغيب، هو رأى الإسلام السلوكي إن هم ناس مسالمين، فإذا دخلوا في الإسلام السلوكي ودين الله سبحانه وتعالى في التعامل بين الناس. بعد كده لقيوا بقى ان جت قريش تاني وتحكمت من خلال ابو بكر وعمر وكذا الى اخره، من خلال ابو بكر، فعملوا حرب الردة. بعد كده مشوا تحت قيادة قريش. ديت قريش برضه في نهاية الامر بتعتبرهم يعني اقل منهم مجرد جنود، فثاروا الى اخره. فهم كراهيتهم لقريش هي الاساس. من اجل هذا حتى مع علي طلعوا عين علي لانه قريش، وكانوا دايما يعارضوا، وفي الاخر قتلوه. وبعدين تميزوا بقى بدين جديد سموه اسمه الحاكمي، اللي هو لا حكم الا لله. يعني الحكم مش لقريش، الحكم لربنا.
طب مين بقى؟ قال احنا بقى اللي بنراقب هذا. فعشان كده كان الشعار بتاعهم، شعار دينهم لا حكم الا الله. وكان عشان كده كان التحكيم معناه ان واحد يطلع منهم يقول لك لا حكم الا الله ويقعد يقتل في الناس. الحاجه الثالثه بقى، احنا قلنا كراهيه قريش، بعد كده الحاكميه لا حكم الا الله. الحاجه الثالثه اللي هي بقى المزايده على قريش. فازاده على قريش بقى في ايه؟ في العباده، ان هم اكثر عباده من قريش. يعني بالتالي بدل هم اكثر عباده بقى، يبقى هيكونوا اكثر وحشيه من قريش في القتال. فده هو الذي يميز الجماعه الخوارج. ده بقى يعني تحليل لنفسيه الخوارج. آه متطرفين في العباده، متطرفين في الصلاه، متطرفين في قتل الابرياء من الناس. الحلقه دي هنعطي يعني نماذج سريعه لحكايه تطرفهم في العباده. احنا هنروي، احنا عندنا طبعا حلقات منشورة بهذا. هنروي ان هم في عهد الاستاذ عبيد الله بن ابي زياد، اللي هو كان والي على العراق، وكان العراق مليء بالجماعة الخوارج. فكان من ضمنهم واحد خارجي من زعمائهم، بس كان راجل لا يؤمن بالاستعراض. الاستعراض في لغة الخوارج او في مصطلح الخوارج يعني ان نقتل الناس جميعا بالعرض. فقال لك لا، ده احنا مش هنقتل اللي قتلنا بس. وكان واقع بقى ساكت. فكان برضه لم يتركه الوالي عباد الله بن زياد، لأن عباد الله بن زياد بقى كان بقى بيتحسب للخوارج وبيخاف منهم. فولى ثمان زياد ألح في طلب الخوارج، فملأ منهم السجن وأخذ الناس بسببهم، وحبس أبا بلال اللي هو مرداس بن أدية اللي هو من زعيم زعمائهم، قبل أن يقتل أخاه عروة. فرأى السجان عبادته فأذن له إلى آخره. أهم شيء ابن زياد قتل أخ مرداس وهو عروة بن أدية، وقتل ابنته. تقول الطبري حديث 61: وفي هذه السنة اشتد عبيد الله بن زياد على الخوارج فقتل منهم جماعة، كثير من عروة بن أدية أخو أبي بلاس بن أردية. وبعدين إن هو قتلوا ليه؟ لأن عروة دخل على عبيد الله بن زياد في رهان، في الرهان يعني سباق الخيل. فأقبل على ابن زياد يعزوه وقال: وكان ما قال له: أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم بطشتم جبارين. فعاقبه عبد الله بن زياد بأن قطع يديه ورجليه وقتله وقتل ابنته. وبعدين أخوه مرداس بقى اضطر إن هو يخرج، لأن حاصرته عيون عباد الله بن أبي زياد. فخاصة بقى أن في واحدة من الخوارج، امرأة اسمها البثجاء، كانت بقى تثور وتحرض على ابن زياد. فجاء ابن زياد، عبد الله بن زياد بقى راح جاي وقطع يديها ورجليها وصلبها. ومر أبو بلال بها فقال: أهذه أطيب نفسا بالموت منك يا مرداس؟ وبعدين راح جاي طالع بقى وخرج على عبيد الله بن أبي زياد. فلما طلع مرداس بالجماعة اللي معه، مش كانوا كتير، كان معه 40 راجل بس. فابن زياد راح بعت لهم بجيش فيه 1000 راجل، والتقى الجيش الكبير 2000 راجل دول بال40 واحد بتوع بلال بن أبي مرداس في حتة اسمها آسك أو موقعة آسك. وكانت فضيحة. ال40 دول هم الذين غلبوا الجيش 2000 بتوع عويض الله بن زياد. وحتى واحد شاعر يمدح الخوارج فيقول: أألف مؤمن فيما زعمتم ويقتلهم بآسك 40. هم طبعا جماعة الأمة عاملين نفسهم مؤمنين، والجماعة الخوارج عاملين نفسهم مؤمنين. فالشاعر بيقول يعني 2000 مؤمن من عندكم يقتلهم بآسك اللي هي الموقعة 40. كذبتم، ليس ذلك كما زعمتم ولكن الخوارج مؤمنون. هي الفئة القليلة قد علمتم على الفئة الكثيرة ينصرون.
ده عامل نفسه مؤمن وده عامل نفسه مؤمن، لكن هم الخوارج كانوا أشد شجاعة في القتال، لأن هم أكثر إيمانا بالشيطان من الجماعة الأمويين. عبيد الله بن زيد كان لابد أن يثأر بقى، لأن كده فضيحة. فراح بعت لهم جيش تاني فيه 3000 واحد، واشتد القتال بين ال 3000 وبين ال 40. تقول الرواية: وحمى عليهم أبو بلال في من معه فثبتوا، واشتد القتال حتى دخل وقت العصر. شفتوا بقى الصلاة الشيطانية موجودة. ال 40 لازم مش عايزين العصر يضيع منهم، والجماعة ال 3000 بتوع الأمويين مش عايزين العصر يضيع منهم، الاثنين بيصلوا صلاة شيطانية. حتى دخل وقت العصر، فقال أبو بلال: هذا يوم جمعة، كان يوم جمعة، وهو يوم عظيم، وهذا وقت العصر، فدعونا نصلي. قالوا: ما اخوانا بس هو السقف، الجمعة وقت الجمعة، عايزين نصلي احنا ونصلوا انتوا. فقال لك ماشي اوكي. استجاب له القائد الأموي كان اسمه ابن الأخضر. تقول الرواية: فأجابهم ابن الأخضر وتحاجزوا، راح واحد ناحية دي، جيش ده الناحية دي وده جيش الناحية دي. فعجل ابن الأخضر الصلاة، راح مصلي كالفتى يعني. وقيل قطعها. والخوارج يصلوا، طبعا الخوارج الناس بيصلوا بقى بأمانة بقى، بيصلوا ويركعوا قوي ويسجدوا قوي كده يعني، لأن هم متطرفين في الصلاة بتاعته. فشد عليهم ابن الأخضر هو أصحابه، وما بين قائب وراكع وسيد لم يتغير أحد، فقتلوا عن آخرهم، وأخذ رأس أبي بلال. قتلوهم كلهم هم بيصلوا، لم يتركوا الصلاة، بل كانوا وهم يقتلون يقولون: وعجلت إليك ربي لترضى. يعني شوف الشيء الغريب. طبعا انت يعني يقشعر الجلد والقلب حين يعني تسمع هذا، لكن لما تشوف بقى الوحشية بتاعتهم في القتال في القتل، لا حاجة تاني، وجه تاني، يعني تطرف في العبادة وتطرف في قتل الأبرياء. الخليفة الأموي هشام بن عبد الملك عين خالد القسري والي الصلاة على العراق، والعراق كان بيشمل خراسان وما بعدها شرقا. وأرسل خالد جيشا قاتل الخوارج في الموصل، انهزم الخوارج وقتل معظمهم. قال شاعر يرثي قتل الخوارج: فتية تعرف التخشع فيهم، كلهم أحكم القرآن إماما، قد يرى لحمة التهجد حتى عاد جلدا مصفرا وعظاما. يعني عاد وشهم من الخشوع ومن الصلاة حاجة تحزن، لكنهم يقتلون حتى الأرحام في حتى الجنين في الرحم. نستكمل غدا في الحلقة القادمة. أهلا وسهلا بكم أحبتي ورجاكم حضرات القرآن في قناة القرآن في موقع القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.